دايماً في سؤال مهم، كيف ممكن لمكان الإقامة إنه يغير التجربة الروحانية ويخليها أعمق؟ اليوم رح نلقي نظرة معمقة على فندق وأبراج مكة. رح نشوف كيف كل تفصيلة صغيرة من الموقع الخرافي لغاية الخدمات اللي فيه كلها تصب في صناعة رحلة إيمانية ما بتتنسي. القصة كلها تبدأ من هنا، من هذه النقطة المحورية. هو حرفياً أقرب فندق للحرم المكي الشريف، وهذا القرب مو مجرد ميزة، لا، هو الفكرة الأساسية والمحور اللي كل شيء ثاني مصمم حواليه. وكل تفاصيل تجربة النزيل زي ما رح نشوف مبنية على هالنقطة. رحلتنا رح تمر ب5 محطات رئيسية. أول شيء القرب الاستثنائي من الحرم، بعدين ندخل جوا ونشوف الغرف والأجنحة يلي تعتبر ملاذ خاص، وبعدين ننتقل لتجربة الأكل العالمية اللي قدمونها، وكمان رح نكتشف كل وسائل الراحة والخدمات المتكاملة، وفي الأخير رح نشوف كيف في عرض خاص يجمع كل هذا مع بعض. طيب، نبدأ بأول محطة، واللي هي يمكن أهم نقطة على الإطلاق، القرب اللي ما له مثيل. بس إيش يعني فعلاً إن الواحد يكون على بعد خطوات بس من الحرم؟ خلونا نفهم الموضوع أكتر. الموضوع ببساطة، كلمة الأقرب هنا معناها أنك في قلب كل شيء، فوق ساحة الحرم مباشرة. وهذا الشيء مو بس يوفر وقت وجهد، لا، الأهم أنه يخلي الواحد عايش الأجواء الروحانية بكل لحظة، كأنه الفندق صار جزء لا يتجزأ من الحرم. الفكرة كلها هي أنهم يشيلون أي حاجز ممكن يكون بين النزيل ووجهته الروحانية. يعني تخيلوا بس 7 مصاعد بانورامية، مدخل مباشر من اللوبي لساحة الحرم. كل هذه التفاصيل الهندسية الدقيقة وراءها هدف واحد وواضح، إن وقت التنقل ما يضيع، بل يتحول لوقت إضافي للعبادة والتأمل. تمام، بعد ما استوعبنا أهمية الموقع الخارجي، خلونا الحين نطلع فوق ونشوف كيف شكل الملاذات الخاصة من جوا وكيف إطلالتها على هذا المشهد العظيم. وهنا يجي سؤال مهم جداً، لما يكون عندك أفضل موقع في العالم، كيف ممكن تصمم المساحات الداخلية عشان تكون على نفس المستوى؟ كيف ممكن ترتقي لهذا الامتياز؟ الجواب ببساطة هو في تقديم خيارات متنوعة. يعني هنا نشوف كيف الراحة والأناقة في جهة والفخامة العصرية اللي تستغل الإطلالات المذهلة في جهة ثانية. واضح تماماً أنه فلسفة التصميم هنا هي أن التجربة الداخلية لازم تكمل المشهد الخارجي المهيب، مو بس تكون مكان للنوم. وهنا تتوضح الفكرة أكثر، كيف أنهم يلبون احتياجات مختلفة. يعني سواء كان الشخص يبحث عن الراحة الأساسية في غرفة ديلوكس بإطلالة جميلة، أو يبي يرتقي بالتجربة كلها ويأخذ غرفة تنفيذية بإطلالة مباشرة على الكعبة مع كل المزايا الحصرية، الخيارات موجودة ومصممة علشان تناسب كل شخص ورحلته الخاصة. وهذا الاقتباس ما يتكلم عن الفخامة كشيء عادي، لا، هو يؤكد أن الفندق صار وجهة بحد ذاته، هو اللي يحدد معايير الراحة والفخامة اللي يتوقعها كبار الضيوف والشخصيات المهمة في أقدس مكان على وجه الأرض. وعشان تتضح الصورة أكثر عن أي مستوى من الفخامة نتكلم، اسمعوا هذا الرقم: 450 متراً مربع. هذه مساحة أكبر جناح في الفندق ويمكن في مكة كلها. يعني نتكلم عن شيء أشبه بقصر خاص فيه 4 غرف نوم ومساحات ضخمة، ومصمم خصيصاً للعائلات الكبيرة أو الوفود الرسمية. طبعاً الأكل جزء مهم من أي رحلة، وخصوصاً الرحلة الإيمانية. ففي محطتنا الثالثة، خلونا نشوف كيف الفندق يقدم ما يمكن نسميه زاد للروح من خلال تجربة أكل عالمية. أبرز شيء هون هو التنوع. يعني ممكن الواحد يتناول أطباق عربية أصيلة وإطلالته على الحرم في مطعم الأندلس، أو يروح يستمتع ببوفيه عالمي ضخم في الجندة. الفكرة إن مع وجود 5 خيارات متنوعة، التجربة مصممة عشان تناسب كل الأذواق وفي أي وقت. وهذه الأطباق بالذات هي مثال حي على جوهر تجربة الأكل هنا. يعني طبق زي كبسة الدجاج أو بريان الزعفران هو مو مجرد وجبة لذيذة وبس، لا، هو يعتبر جسر يربط الضيوف بتراث المنطقة، وبكده يصير كل طبق هو جزء من الرحلة الثقافية والإيمانية نفسها. طيب، خلونا نوسع الصورة شوي، لأن الفندق هذا أكبر من مجرد غرف ومطاعم. هو عبارة عن منظومة متكاملة من الخدمات والمرافق، كلها مصممة لهدف واحد: إن الإقامة تكون مريحة ومتكاملة لأبعد حد. كيف ممكن مكان يثبت إنه فاهم فعلاً احتياجات الحجاج والمعتمرين؟
الجواب يجي بلمسة بسيطة لكنها مهمة جداً، زي هادي صالون مخصص لتدليك القدمين. تخيلوا بعد يوم طويل من المشي والطواف والسعي، هذه الخدمة ما تعتبر رفاهية، بالعكس تصير ضرورة، وهذا يعكس اهتمام حقيقي براحة النزيل. وهالاهتمام هذا ما يوقف عند الكبار، بل يمتد لكل أفراد العائلة. يعني وجود نادي للأطفال هو مو بس عشان الترفيه، الأهم إنه يوفر مساحة آمنة ومسلية للصغار، وهذا يعطي الأهالي الوقت والهدوء والتركيز اللي يحتاجونه لعباداتهم. الأرقام هنا تحكي قصة ثانية تماماً. يعني تخيلوا قاعات صلاة تتسع 20,000 مصلي، مركز تسوق فيه 450 محل، حتى مهبط للطائرات العمودية موجود. هذه ما عاد اسمها مجرد مرافق، هذه بنية تحتية كاملة تحول الفندق لمدينة صغيرة متكاملة ومكتفية بذاتها. والحين في محطتنا الأخيرة بنشوف كيف كل هالمزايا والخدمات تترجم في النهاية لدعوة واضحة وملموسة عشان الواحد يجرب هذا المكان الفريد. عرض مكافأة مكة هذا مصمم بطريقة ذكية، لأنه بدل ما يعطي خصم على سعر الغرفة وبس، هو يجمع باقة كاملة، خصومات على الأكل وخصم على التدليك ومزايا ثانية. الفكرة هنا هي رفع القيمة الكاملة للتجربة، مو بس تخفيض السعر. وطبعاً زي أي عرض مميز في شوية شروط أساسية لازم الواحد يعرفها، مثل أنه العرض يعتمد على التوافر، وأنه الحجوزات تكون مدفوعة مقدماً وما فيها استرداد. إذن لو نلخص الموضوع، من الموقع اللي ما له مثيل، للغرف المريحة، للمرافق اللي تشبه مدينة كاملة، كل شي شفناه مصمم عشان يخدم هدف واحد. الموضوع يتجاوز فكرة الإقامة الفاخرة ويوصلنا للسؤال الأهم: كيف ممكن للبيئة المادية اللي حولنا إنها تعزز وتثري رحلتنا الروحانية؟ وهذا هو الأثر الحقيقي اللي يتركه مكان زي هذا.